ايه دكتور، ايه هو كتير تعبان محروق، مش رح اقدر اخده لعندك، ما عم بيقدر يوقف. بده يكون زلعيمه ملتهبين لانه مش عم بيقدر يبلع كمان. okay فيك انت تجي بس تخلص شو؟ okay okay كتير منيح، لكن ناطرينك. انا بحط له تحميله، بتنزل الحرارة بتكون انت وصلت. okay okay يسلم. مين حضرتكم لقبل دكتور فريح؟ جاركم خبرنا انه جوزك مريض، مزبوط مريض؟ ايه مريض تعبان. يلا يلا وطي صوتك نايم، حرام زعيم وعم بجوعوه ملتهبين، وطي صوتك. اول شيء معك بيير بيرو من ال MTV. متضايق مزبوط؟ حضرتي نسرين من LBC. please افتح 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 تمك، فوت لزوم على زعيمه. مبين مزبوط انه ملتهبين. افتح تمك افتح تمك، فوت لي زوم. مبين ملتهبين. تلفزيون تلفزيون. افتح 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 افتح، شفني شفني مزبوط، افتح شفني مزبوط ملتهبين. يا خيي زين هيك اذا بتريد يا خيي قرب قرب، نحن professional اكثر يا خيي. هيا professional يا بلوط، شو عم نتسلى نحن؟ انت فوت فوت اذا بتريد، فوت فوت، خليك علي خليك، افتح افتح افتح. اذا اعزائي المشاهدين، المريض لا زال على حاله بانتظار زوجته ان تضع له التحميله. تحميله يلا يلا. شو شو اعملي معروف، اي متى الدكتور قال لك انه مزبوط رح تحطي التحميله؟ اي متى؟ قال لي انه بدكم تصوروني انا وعم بحط التحميله. ايه مدام، بس لا مدام لحظة اذا بتريدي، بصير او ما بصير حبيبي. مدام اخر همنا التفاصيل، نحن بهمنا التحميله. يعني مدام نحن لقلك نحن جماعة professional بهمنا موضوع معين الا وهو التحميله. يلا يلا مدام يلا التحميله، حياتكم الخاصة مهم، ال rating تبعنا بيصير وما بيصير هيدا موضوع ثانوي. بدي على التحميله. يلا ماما يلا بلش شعلة ال rating، بلش شعلة بلش شعلة بلش شعلة. ايوه ايوه علي علي ال rating. بيير بيرو من ال MTV. مشي الحال مشي الحال، اختميها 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 من LBC. اذا مثل ما شفتوا مشاهدينا الكرام مشي الحال بالتحميله، خليكم معنا لتاخذوا سكوبات اكثر.